مؤخراً في كتير إشاعات منتشرة على ال social media بتقول إنه استخدام واقي الشمس ممكن يسبب سرطان الجلد، وهالحكي بكل بساطة منه صحيح.